السلام عليكم. يحتوي اللفت على العديد من الفيتامينات كفيتامين ألف وباء وجيم، كما أنه غني بالنحاس والحديد والفوسفور واليود والبوتاسيوم والمغنيسيوم والزنك والكبريت. وسنقوم بتحضير وصفة لعلاج السعال إن شاء الله. سنحتاج حبة لفت المكورة التي نصفها أبيض ونصفها بنفسجي، وليست هذه الطاولة البيضاء. وسنحتاج العسل الحر، وفي حالة عدم توفر على العسل الحر يمكن استعمال سكر حبوب أو السكر الناعم. وسنمر الآن إلى طريقة تحضير الوصفة إن شاء الله. نقوم بإزالة قشور وفي الواقع هناك طريقتان لهذه الوصفة. الطريقة الأولى نقشر حبة لفت، والطريقة الثانية نقوم بإفراغها من الوسط. حتى تصبح على هذا الشكل. نقوم بحك حبة اللفت التي قمنا بتنقيتها، نقوم بوضع هذا اللبس المطحون داخل قنينة، ومن الأفضل أن تكون من الزجاج. ونضيف ملعقتين من العسل الحر وملعقتين من السكر. إن توفر العسل الحر فهو أفضل، فإنما توفر فالسكر حبوب فهو أيضا له نفس الدور.
قنينة بإحكام حتى لا يتسرب لها الهواء، ونضعه في مكان مظلم لليلة كاملة. والطريقة الثانية كذلك نضيف ملعقتين من السكر داخلها. الطريقة الثانية كذلك نضيف ملعقتين من السكر الناعم وسط هذه الحبة الفارغة من الداخل، ونضعها أيضا ليلة كاملة في مكان مظلم. ونضعها أيضا في قنينة حتى لا يتسرب لها الهواء. نلتقي بعد مرور ليلة كاملة إن شاء الله. فأنا لم أستعمل العسل حتى أبين لكم أن هذه الوصفة صالحة بالسكر فقط. وبعد ليلة كاملة سنحصل على هذه النتيجة بمقدار ملعقة صغيرة للصغار وملعقة كبيرة للكبار.